العربي المعاصر الذي يشهد نهضة جديدة هو بأمس الحاجة إلى أن يحلق في فضاءات جديدة. وكما الشمس المشرقة في عالمنا العربي، فإن فضاء السويد الذي يشرق بأضواء الشفق القطبي والذي جاء اسم البنالي على اسمه قد شكل سماء رحبة، إذ تناغمت تجارب الفنانين العرب المغتربين منهم والزائرين ونسمات الروح الإسكندنافية. فإن لم يكن هذا التجمع لفناني العرب هو الأول في بلاد الشمال، فإنه الأكثر تميزاً. يشارك في البنالي الفنان العراقي السويدي ليث عباس، ويشارك بعدة أعمال. هنعرف منه تجربته وبدايته وأهمية المشاركة في هذا البنالي. أهلا بحضرتك، منور. أهلا وسهلا يا مية، هلا بكم، شرفتونا في السويد. اليوم احتفالية كبيرة للفن في مالمو، واحتفالية أيضا للخزف. قل لي على أهمية المشاركة في مسابقة أو هذا البنالي الدولي اللي بيضم عدد من الدول. حقيقة أي مشاركة هي تحمل أهمية خاصة بها، لكن اليوم في مالمو هو تجمع مهم لفنانين من كل دول العالم، وخاصة اللي متواجدين في السويد. أيضا كان حضور جيد للفنانين المتواجدين في السويد وللدول الاسكندنافية. أنت مشارك بالخزف وأنت خزاف بقالك سنين. نعم. احكي لنا عن تجربتك في عالم الخزف. حقيقة تجربة جميلة ومستمرة لحد الآن، وغنية، وعبارة عن تطور من مرحلة إلى مرحلة. أحس الآن في مرحلة سعادة بالتعامل مع فن الخزف. أشعر بنوع من التقدم ووضوح التجربة أكثر وأكثر بعد سنين من الممارسة هذه المهنة. سنين ما يقرب من كام؟ هل كل مرحلة ليها طعم مختلف عندك؟ أكيد، يعني العمل الفني هو مثل أي معرفة أخرى، يعني نتاج تراكم خبرات وتراكم معرفة وتراكم تجارب. فكل مرحلة كانت تحمل صيغة معينة، لكن المرحلة الآن وأنا أعيش في السويد من قرابة 15 سنة، أعتقد أنها تحمل سمات خاصة أنا منسجم معها. الفنان ليث العباسي مشارك بكم عمل في هذا البنالي؟ حقيقة المشاركة بستة أعمال خزفية، نحت خزفي في هذه المشاركة، متنوعة التقنيات، متنوعة الأشكال، يعني تحمل عدة مفاهيم. كنت سعيد حقيقة بعرضها. طيب. ظاهرة الشفق القطبي هي الشعار أرورا، هو شعار هذه الدورة. نعم. كيف أوحت لك هذه الظاهرة؟ طبعا هاي ظاهرة لها سحر خاص. أنا في أول مرة صادفتها كانت في شمال السويد. طبعا لها تأثير خاص، يعني تجتاح الروح،
يعني أنا شاهدتها وهي تمر بالسماء من فوقي. يعني حقيقة لها تأثير سحري كبير، يعني تأثير ساحر. ومن الصدف أنه العام الفائت أنه شاهدتها في مدينتي وهي في وسط السويد، يعني فالظاهرة غريبة، يعني حدثت في هذه المنطقة، يعني أثارتنا حقيقة وصورتها. إلها تأثير كونها ظاهرة طبيعية، إلها تأثير أكيد تنعكس بعدين على شغل الفنان وتجاربه. مراحل الخزف لإنتاج العمل الخزفي بالنتيجة تؤدي إلى هاي المتعة، متعة الإنتاج، متعة التكوين. حقيقة سحرتنا من أول لحظة أنه تعاملنا مع الطين، هاي خامة الخزف. سحرتنا ولا زالت تعطينا مديات كبيرة من الراحة النفسية والجمال والتعامل مع الحياة بانسجام حقيقة. يعني هي تنقذنا من أشياء كثيرة، تنقذنا من أمور يعني هاي المحيطة بينا بالعالم. أنا مو أنصح بل أوصي يعني الناس يعني تعمل بهذه الخامة وتجربها، وراح تشوف كيف إنه تعطيها نواحي إيجابية كثيرة. احنا كنا نعرف إنه هناك العلاج بالفن، هناك التعبير بالفن، هناك قضايا كثيرة يمكن تتحقق من خلال ممارسة الفن، ولكن بخامة الخزف هناك سحر خاص، سحر خاص لا يوصف، ما يقدر يحسه إلا من هو يتعامل معاه. صحيح. أنا كمان يعني لاحظت أن جواك مش العراق دائما تنمو داخلك، لكن كمان أنت متأثر بالسويد وكمان بتحب مصر، وإحنا في حواراتنا المستمرة. اللي داخلك ده من مشاعر ده كله بيطلع في أعمالك؟ أكيد أكيد. هو العمل نفسه يحتاج صيغ تعبير، يعني احنا نتعامل مع الحياة، نتعامل بأخذ وعطاء. كل المحيط بينا نتأثر به ونأثر به أيضا. لما تقولي لي على شعب مصر، هذا شعب عزيز علينا، شعب الفن، شعب الإبداع، شعب الحضارة. هو رفيق وقرين للشعب العراقي. هذول منارتين للحضارة منذ فجر التاريخ. وأيضا لما نأتي للسويد، هذا البلد العريق الجميل الساحر بطبيعته، الرائع بشعبه، أكيد يسحرني أيضا ويأثر بي. كل الأشياء احنا نتعامل معها برفق وجمال وحب، وهو هذا الحب هو اللي يعطينا استمرارية، وهو اللي يعطينا هذا الجماليات بأعمالنا الفنية. بيشارك في بينالي أرورا الدولي للفن التشكيلي عدد كبير جدا من الفنانين من جنسيات مختلفة. الفنانة هدى القزوين فنانة عراقية مقيمة في الدنمارك، وليها أنشطة ثقافية كبيرة، وبتستعد لنقل البينالي إلى مدينة الدنمارك لنشر البينالي والفن العربي في منطقة أوروبا. والحقيقة ده نشاط هنكلمها عنه وعن شغلها كفنانة تشكيلية. أهلا بيكي، منورة. أهلا وسهلا فيكي. لو بدأت معاكي في الفن التشكيلي، بدأ أنت إمتى الفن التشكيلي؟ من صغرك ولا الفن التشكيلي كان حديث عليكي؟ والله الفن التشكيلي ده أنا شربته أيوة. من أنا وصغيرة، وتعتبر هي قدرة فنية، موهبة فنية، وبعدين بنطعمها بالدراسة والأكاديميك والكورسات بتزيد التكنيك عندنا. أنت طبعا لك تجربة فنية لأنك يعني مقيمة في الدنمارك وبتحاولي تنشري الثقافة العربية. إيه أهم الأنشطة الثقافية اللي أنت دايما بتسعي أنك أنت تعمليها؟ بالنسبة للشغلات الثقافية اللي موجودة بالدنمارك، إحنا الجالية العراقية أو الجالية العربية كتير يعني موجودين بالدنمارك. فأحاول أنا من خلال
الاورجنايزيشن اللي أنا فيها بحاول أن أعطيهم الاندماج بالدنمارك والثقافة الدنماركية عشان يكون عندهم تنوع كثقافة دنماركية وكثقافة عربية، عشان هم يصير عندهم كثير شغلات اسبريشون، يعني أفكار حلوة. يعني من ضمنها هي رحلات المتاحف اللي تعبر عن التاريخ الدنماركي، تاريخ العصور السابقة زي الفايكنج وملابسهم وكيف بيشتغلوا بيطرزوا بيرسموا بيكتبوا، كل هاي الشغلات القديمة. إضافة إلى إحنا عندنا متاحف كمان، متاحف إسلامية هي صايرة صملينج، يعني بيجمعوا كل التاريخ أو الحضارة الإسلامية من الأندلس، من تركيا، من العراق، من إيران، وبيحطوا هذا المتحف كمتحف إسلامي مفتوح للناس كلياتها. جميل. يعني أنت طول الوقت بتسعي لفكرة الدمج المواطن العربي المغترب في المجتمع الدنماركي من خلال نشاط ثقافي. طيب أرورا والبنالي اللي طبعا الدكتورة أسيل العامري بتقوم بتنفيذه هنا في السويد، في مشروع مشترك بينك وبينها لنقل البنالي مرة أخرى إلى الدنمارك. الخطة هتبقى إزاي وطموحكم إن كنتوا تعملوا إيه في البنالي وتنقلوه الدنمارك إزاي؟ بصي، يعني هي كفكرة رائعة، وأنا بحاول، أنا الكونتاكت بيرسون اللي موجودة بالدنمارك، وبحاول بالتعاون مع دكتورة أسيل كيف ممكن ننقل فكرة البنالي إلى كوبنهاجن. تمام. وبالتالي يعني أنا حيكون علي عبء كبير بأن أتصل بالمتاحف اللي هي يسموها المتاحف العصرية، لأن إحنا عندنا فن تشكيلي عصري. تمام. فالمتاحف المودرنسية احنا بنسميها، عندنا قاعات كتير كبيرة، قسم منهم أنا اتصلت فيهم عندهم فول أوبشن حجز لمدة سنتين، يعني بس أنا كمان بسعى على هذا الإمكانية مع الكومون مع الحكومة الدنماركية، بس مش حتبقى في يوم وليلة، يعني حتاخذ وقت طويل، عشان احنا لازم بنجهز كويس لأن حتى نعطي حق الفنانين. تمام. حق اللوحات اللي هم سنوات بيسعوا فيها عشان بيطوروا بنفسهم بيطوروا بفنهم. عشان كده احنا اعتقد معطين يعني مدة السنة الجاية ممكن يعني بيكون بنالي بنقل على كوبنهاجن. جميل. طيب بما ان كل الانشطه اللي انت شغاله فيها للدمج، تفتكري ان المواطن العربي او الثقافه العربيه تقدر تندمج مع الحضارات المختلفه والثقافات الاوروبيه المختلفه، ولا في صعوبه؟ وهل لغه الفن هي اللغه اللي ممكن نتواصل بيها بشكل سهل مع الاخر؟ بالنسبة للغة الفنية أو الثقافية أو الموسيقية أو الغنائية أو الشعرية، هي تعبر عن اللغة الثانية، اللغة الثقافية. يعني ممكن الدنماركيين يستمعوا لأغنية عربية في المسرح أو مسرح عربي باللغة العربية، بيقروا لغة الجسد، حركة الجسد، الألوان، الإضاءة، كلها هذا بتعبر عن مفهوم الموضوع اللي احنا نريد نطرحه. جميل. طيب برضو اروح لك لشغلك بقى. انت شغالة على فن ايه؟ أنا بالنسبة لي فنانة تشكيلية اللي نسميه إحنا بالدنمارك كولاج تكستيل بلدا، اللي هو الكولاج اللي تجميع، وكمان التكستيل اللي هي زخرفة، كنحت، كحياكة، كلها مجتمعين مع بعض ومن عدة مواد كالحديد، الأسلك، الخشب، العيدان، الخيوط، الأقمشة، كل هذا يسموها ينضمن من حركة التكستيل. وشاركت أنا بعدة معارض اللي هي بكوبنهاجن، شاركت مودرنسية بألمانيا، شاركت متحف أيضا مودرنسية ميوزيوم في هولندا، فكثير عندنا مشاركات.
ان شاء الله نجيلك الدنمارك وننقل البنالي. شكرا للفنانه هدى القزوين، شكرا لك على وجودك معي. اهلا فيكي، بشكرك جدا. شكرا.